احنا بالبداية نرحب بيك يمنا بالاستوديو، ونريد نعرف شنو قصتك وتعرفنا على نفسك همينه. استاذ انا جاي اشتكي لك من مرضي. استاذ انا اوس الوحش، ماكو عركة بالمنطقة ما مشارك بيها، ماكو قهوة ببغداد ما عزلتها. اكتب بالجوجل اوس الوحش وتفرج على عركاتي. اي شق تعرفه، اي شق تعرفه سئله، قل له اوس الوحش منو؟ يقول لك انا من استاذ. من الاخير انا بايع ومخلص، نايم بزباله ومتغطي بكلب. زين، مشكلتك وين لعد اوس؟ استاذ انا ضميري دا يأنبني، انا تعبت ولد المنطقة استاذ. هيك ايدك ثقيلة؟ لا استاذ، هالقد ما يقتلون بيه. استاذ يا هو يلاقيني يلزمني، يقتل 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 لحد ما ينهار ويوقع. استاذ سامع عن العركه مالتي مال بتاوين من عزلت القهوة لو لا؟ شنو هاي تفاصيلها؟ استاذ طلعت ضايج بالثنتين بالليل اتمشى، طبيت للبتاوين لقيت قهوة مفتحة، واحد عفطه قاعد ذب الحكاية ما عجبتني. استاذ وطب عليهم للقهوة وسديت الباب عليهم وقلت لهم شوفوا لكم هاي عرجه وهاي مشلوله. مستحيل هالقد التنكر يعني طبيت لهم لوحدك؟ لا استاذ شلون اطب لهم واحد يستتت بوره بالانجن وفتت وجيبه جيبه. يأذي هذا البوري؟ استاذ يأذي، هنا 4 خياطات، هنا كسر، هنا رض بعده يوجعني استاذ. بس وعيونك استاذ بليلتها توقف برا القهوة بس تسمع نصيحة اخ. وش عبالك عفتهم استاذ؟ لا ركضتهم كلهم والمنطقة تشهد. شلون ركضتهم؟ استاذ كلها تركض وراي، انا اركض وما يركضون وراي. زين وعفتهم بحالهم وراها؟ استاذ عفتهم اسبوع بعدين رجعت لهم، طبيت للبتاوين استاذ دا اتمشى ويطلعوا لي 2 سلابه، قالوا ابرز فلوسك. ابرز فلوسي استاذ، هيك جريت الفلوس بيدي قلت لهم باع لكم هاي فلوسي واريد زلمة ياخذني ويركض. وصار بعدين؟ امانة الله استاذ ابو التاكسي خوش ولد، قلت له يعني توصلني يم البيت انا ما شايل فلوس، اطب اجيب لك فلوس من جوا واجي. ما قال شيء خطيه، قال على راحتك. هسه شنو المشكلة فهمني؟ استاذ هسه ما حد يقبل يقتلني استاذ، اروح اتحارش بالعالم ما حد يبسطني، اجي اتوسل بيهم تعالوا قتلوني ما حد يقتلني. زين اطلع لغير منطقة يا اخي. استاذ بغداد كلها قامت تعرفني استاذ، انا اوس الوحش كلاشنكوف مال كتل. احنا يعني نقدر نقول عرفنا قصتك ونشكرك وانتهى وقت البرنامج، شكرا جزيلا استاذ. واذا انتهى وقت البرنامج ايش علي يعني؟ لا يعني هسه انت لازم تروح وخلاص، يعني وقت البرنامج خلاص. لا شو انا ما اروح، واذا عندكم زلم خل اشوفها، اريد اشوف الزلم تضرب وتقتل وتزارق. يلا يا اخي ما احنا محترميك، احنا ما نريدك تنقتل وتنضرب وتنسحب. يا اخي انا مو مال احترام، انا اريد انقتل هنا، ايش عليك؟ طفي الاضاءة، طفي، هذا مو مال احترام، هذا طفي الاضاءة. هي صارت طفوا الاضاءة، والله عيب، لك راحت الزلم تضرب، لك راحت الزلم تبسط، والله عيب عليكم. هسه تروح يعني تروح، ما حد يقتلك، لا تقلب الدنيا. اقوم اروح؟ اي. دخل اقوم اتحارش بالحرس بلكي يهفوني يضربوني، في مال لا. حبيبي.